ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله ما شاء الله. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة. ما شاء الله ما شاء الله. سيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة حتى وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام. ما شاء الله. سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. سبحان الله. ما شاء الله. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا. سبحان الله. ما شاء حتى سبحان الله. ما شاء الله. سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. الله. ما شاء الله. ما شاء الله. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده
فنعم يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم ما شاء الله. وقضي بينهم بالحق. ما شاء الله. बहुत खूब. وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله. وقيل الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك माशाअल्लाह जज़ाकल्लाह माशाअल्लाह माशाअल्लाह बहुत खूब सुभान अल्लाह ولسوف يعطيك ربك فترضى فلم يجدك يتيما فآوى
تجد الله الله الله. فأما اليتيم فلا تقهر سبحان الله. فلم يجدك يتيما ألم يجدك يتيما ووجدك فأما